السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ احوالكم طيبه؟ واحد الفيديو خفيف ظريف الاخوان بالوينولز. انا ماشي شي اكسبير في الوينولز، انا براسي حتى نتعلم. المهم هادي عندي هنا واحد فينا هو ديال واحد السيات ليون، الكود موتور اي ار ال فيها 150 الخيل. نحيدو لها لو جي ار، هادي 1.9 تي دي او دي سي 15 ديال التي دي راهم معروفين. خص نحيدو لها الاو جي ار. ميكانيكمون تحيدات، بقات غير بقى خاصنا نحيدوها دابا من الكالكولاتور. نجيو نسيليكسيوني الفيشي ديالي هنا، تنجي ندير اوفرير. ها هو تيدي يقول لي 100% ماشان اغنوري تشيك سام، كلشي مزيان. فوالا هادو الا بغينا نسجلو هاد لي دوني ديال الكالكولاتور كما هما هنايا. هاديك لا ريفيرونس ديالو، لا هادي لا ريفيرونس فاغ فولكسفاغن ماشي بوش. هنا خلاص عطينا النيميرو شاسي ولا عام انجن كدا. معليش نجيو لهنا، درنا لود، كنتسناو هنايا كتعمر سميتو. ها هو جا عطانا بوتونسيال مابس. نجيو هنا تنمشيو لهاد لادريس هادي 4 سي 11 6 ولا 116، تنديرو دوبل كليك. ملي كنجيو ها هو تيعطينا الماب ديال لو جير، هي هادي كتكون ديما هكا، تكون ديما هكا. ملي كنجيو هنا ل 3 دو ديمونسيون تلقاوها نتوما هنا ما مسدوداش. هنايا هنا ما مسدوداش، محلوله نورمالمون. انا خصها ملي كتكون الاوف ديالها تتكون هاد البلاصه هادي، انا نحيد صبعي، تكون هادي كامله هنايا مسدوده. وهنا فاش نشوفوها اون 3 دي كما كتشوفوها هي هنايا محلوله، هنا خصها تسد. ديكم ملي غادي نجيو كنمشيو لهنا التكست، تنجيو تنديرو كنسيليكسيونيو هنا هادو كاملين، كونترول ا، كونترول ا، وكنجيو لشينج ابسولوت. هنا تنجيو تنديرو 8500 بام. تيقول لك واش باغي تبدل هذا وتشيك سام اللعيبات كداشي. كتجيو كتشوفو ها هو تسد كامل هنايا. دابا لافانوجير تسدات. ملي كنجيو ل 3 دي كنلقاو على اللعيبه اللي قلت لكم ها هي تسدات دابا كونستامون، كتولي مسدوده في اي نيفو ديال فاش يكون واحد تياخد لا فيتاس او نيفو داكسيليراسيون تتبقى ديما مسدوده ما كتحلش. ديكو هادي هنا مزيانه. من بعد كنعاود نمشيو لواحد لادريس اخرى اللي هي 6 سي 111. كاينين فيها جوج ديال لي زادريس، كاينه ديال 4 سي 116 و 6 سي 116. تنعاود نديرو دوبل كليك. ها نتوما هي لا دوزيام ماب هنايا كاينه حتى هي. كنديرو نفس المثال، كونترول شينج ابسولوت. عندي هنا 300، تنجي تندير لها 8500. اوكي ها هي تسدات. تنعاود نمشي ل 3 دي تلقاها مسدوده. هادي هنا نعاود نطلعو للكات باش نتاكدو بانها مزيانه. 4 سي ها هي مسدوده. 6 سي ها هي مازال مسدوده. هنا بالاحمر، بين هادو بالاحمر هما لي موديف اللي درت. ابخي دابا ملي كنبغي تنجي تندير اونجستري، كنسجلو كيف ما بغيت. سيف تندير مثلا سيات او جي ار اوف على سبيل المثال، تندير اوكي. لا يا ربي، مشيت تندير اكسبورت فايل، تندير اكسبورت فايل اون بينير ماشي سيف. اكسبورت فايل ها هو تيجي تعطيني هنايا كيفاش ندير اكسبورت هاد الوينولز. غنديرو هنا في البيرو باش ما نمشيش للسيف، تجي الاكسبورت فايل. ملي كتمشي تجي تلقى ديالك ها هو هنايا. هذا ما كان الاخوان، تحياتي. اشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.